انا عين لقطتيه كيدعى مع والديه، وحتى انا شاركتني في المعمعة ديالك. انا ما عمري دعيت معاه، انا ما تبوظتني على خويا باقا رافده الان. اوجدوا راسكم الاخوان، دابا غتشوفوا الفضيحة ال professionnelle. حاليا دابا طحنا في من شر ما خلق. دابا من بعد داكشي اللي داز ديال بوكريشه، المخطط ديال نعيمه البدويه دابا هو ان نساينو تيبرد داكشي ديال بوكريشه، وغنطلعو حنا بشي سخط ما دايرش، غنطلعو بشي زينة وشي روينه ما دايرينش، حنا اللي غنخربوها. فوجدوا راسكم، دابا هادشي اللي غتشوفوه من هنا لقدام راه نتاج ديال داكشي اللي فات وما حاربناش. اسمع مزيان الروينه شحال زوينه. حفايد خويا. هاد المراة مسكينه بقات فيا. شوفوا الدار. شوف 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 على تكرفيس. شوفوا عباد الله، شوفوا المنكر. وامك هادي انت كضربي الفلوس، ديري لها غا سقف، انت دايرة لها القصدير. الله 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 الله. هادشي راه ارهاب هذا الاخوان. ويلي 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 ويلي. نهار بيومين عيط لي عثمان، قال لي امي زهره، قلت له نعم. قال لي واش باقا ناعسه؟ قلت له راني وليدي باقا ناعسه. قال لي نعستي بكري؟ قلت له وليدي راني ما كنتعشاش، راه تغديت ما كنتعشى. قال لي بغيت نهضر معاك، قلت له مرحبا. قال لي غا فاتحة بغات تجي عندك هي وحفصة. قلت له مرحبا الحبيب، وجيه بابي محلول في وجهكم. قال لي الجمعة ولا الخميس أنا معاك. مرحبا يا وليدي. قال لي ولقات سيدي كمال تما. قلت له واخا. سمعني الحبيب. قلت له واخا. عيطت لكمال، قلت له كمال؟ قال لي نعم. قلت له اختك وليدي راه عيط لك عثمان وراه سلم عليك وراه قال لك غادي تجي الجمعة ولا الخميس. شوفوا كاش لقى الخدام من موراه القهوة. جريمة منظمة هذه. مرحبا به، دار باه ودار مو، مرحبا بها. اللي بغى يجيك انت مرحبا بك، نجي انا ويجي الاخر ويجي الاخر ويجي الاخرى. قلت له سيدي راه في القهوة، حقيقة كان في القهوة، خليه يجي من القهوة. واحد القهوة عندنا هنا، منين جا من القهوة قلت له كمالها كيفاش؟ قال لي يجي ومرحبا بهم. قلت له سيدي عثمان راه قال لك مرحبا بك عثمان. قال لي وما يخويليش الدار الجمعة ولا هذا، أنا غا فوقاش ما لقيت الوقيت. الله يهنيك الله يمسيك. هذاك الصباح نكشوف سيدي كمال غا فطر، مشى سيدي ما عرف غيصلي في الجمعة، ما عرف ولا مشى قدام الجمعة، الله أعلم. خرج من يدي وربي دار خير ما عندنا غير هذا. واحد نص ساعة عيط عثمان قال لي امي زهرة؟ قلت له نعم. قال لي راني قريب للدار. مرحبا يا وليدي مرحبا، حل هاد البويبة. بقاو فيك هاد الناس هادو. أنا حق الله. قاعدة فينا على كريسي. لا حول ولا قوة. وهذيك راها حتى هي محلولة ومفاجئة عليا الدنيا. واحد الساعة كان سمعت تفير مرت كمال كتنشر لي شي حوايج في هاد الطوالة هو برا، وهي سمعت الباب تكلم. قالت لي لا لا، قلت لها نعم. قالت لي شي حد دخل. أنا طليت كنلقى فاتحة وبنتها. أهلي أهلي أهلي، أنت والله ما عنقك غلا عنقت كان عثمان. أمي ها هو جاي عثمان. قلت له حسن عنق العزيز ديالي. حنا عاد كنهضروا، هضرنا تكلمنا واحد نص ساعة ولا ما كاملاش. عياط سيدي الحبيب العزيز الغالي اللي مربيهم كاملين. كيجي حميد ولد لاله يا من اللي راه تقابل مع مو، قالها لمرتو. عيطت مرته على لاله نعيمه. لا حول ولا قوة. نعيمه بنتي. نعيمه بنتي، قالت لها راهم جاو كذا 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 كذا، راك كتعرف بلا ما غنحسب لك. ما درناش واحد نص ساعه، الله شاهد عليا، وبغيت الله يعلقني فيها. لا لا، الله الحسنات. يجزيك الحاجه. لا قلت اشهد لا اله الا الله، الا ما درناش واحد نص ساعة كانوا موجودين، ما درناها هو، حنا قاعدين غير ثلاثة راه فينا العروسه. عندكم عصابة هنا في وسط الدار. جريمة منظمة هذه الاخوان، جريمة منظمه، نري. اللي تضرب فين راه العصي مشاو، لا باس تضرب لا باس تحرم، حطونا اللحم باش مشاو، بقاو كيضربوا الدفاع، خبط هنا خبط لهي خبط هنا خبط لهي خبط هنا، الدفاع بحال اللي تقولها سيدي ربي عطاها جهد الله غا حديد، هادي ما بغاش تحلهم وهاديك راها. داك الفيديو اللي كنا شفنا كانوا هازين العصاية وجايين هاشمين عليك. دفعوا كيدفعوا وحنا كندفعوا، هما كيدفعوا وحنا كندفعوا. الساعة اللي قال لها حلها الحديدة هاك ودار الفم هاك في وسط الحديدة، يا قالت له، قال لي غندخل لامك نحيد لك السروال انتي وانتوك ندير لك. هو ما حشم ما والو. قالت له دخل وحيد لها السروال، دخل بغيتك تحيد لها السروال. شكون هادي؟ واش كتسمعوا عباد الله المنكر كي داير؟ غنحيد السروال وغنديرها الادسنس، ها المشاهده، ها شنو كتخلي العشوائية دير، خلات هادو ياكلوا بعضياتهم ويبغيو يغتصبوا بعضياتهم. وناري فين غاديين حنا؟ ومزيان يطرا هادشي باش المغاربة يفيقوا، والله العظيم الا خص المغاربة يفيقوا باش هاد المنكر ما عمرو يعاود يوصل. مرتو هي حداه كضرب، راه كضرب. بنت نعيمه. بنت نعيمة. بنت نعيمه. لا مياء، واخا كانت هذاك التلاميذ اللي قال لي دبر راسو، غادي يدخل يقتل فاتحة، غادي يدخل يقتل بنتها مريضة أمونتي، لا ما نعيط الركاب مشى للمدينة. لا حبيب، ها كلشي تجرف والعداوات العداوات، كلات فاتحة تقلبت كيقلبها على هاد الجهة وخبط. ويلي ويلي ويلي. وراه شاف ديك فاطمة زهرة اللي في المحكمة ديال الجدارمية وكيقلبها وكيعاود، صافي منين قطعت رقد بقات كتقول له انا مزوقة وكلبها تحت من يديك، والخيطها مربياه الله ربي. هذا هو طعامكم من زهره اللي وكلتيهم في دارك. اه. هذا هو طعامك اللي وكلتيهم في دارك ودخلتيهم وربيتيهم. والمفيد السي زهيري طعامك، حنا جايين دابا الموعظة. راه واحد خوه داير القناة، واحد وليد، قول له شكون رباكم وانا مزوق في القناة ديالو، قول له شكون كان معاكم، راه كيبكي مسكين وكيقول لي امي ما كندير معاك. حشم هو بلاصتو. حرام. قال لي هذا خير كم انت، كيقول لهم هاد النفناف ديال اللي قتلناه، كنقول لهم ما مشيت عند واحد، نمشي عند لاله الحبيبة اللي ناكل غير ربيع في الواد، دايز عليا دابا الواد العين. وكنت نعيمه عيطات لك سولات فيك. شكون؟ نعيمه ما سولات فيك ما عيطات لك. قلت لي جداتي راها ماتت، انت اللي قلت لي جداتي ولا شكون اللي قالها لي؟ ماشي انت قلت لي جداتي، ما فكرتيني جداتي. انا. انت. واش كنتي جالسة حدايا قبل ولا جالسة؟ ها راه قلتها لي الحبيب وقلت لك الله يرحمها لك، قلت لي جداتي نقدم ديالها وتقول لي جداتك هاد الهضرة، تقول لي كلامك هاد الهضرة، الحبيب ديالي وعاد يتنسى، انت فين حيه حيه وغا ولاد الجيران حنا، ونهار العيد والله ما نعيدو على خاطري، غير قرانكم غا العذاره يدخلوا عليا معمرين. لا حول ولا قوة راني الا بالله. مشتا لهم. شي الادسنس هو هذا الاخوان، الادسنس هو هذا. نعيمه نسيتي امك ونسيتي اصلك ونسيتي هادشي كامل باش تضرب مصيصه حامد، وشوفي فين وصلك هادشي. نهار دقتو الفلوس ونهار بغيتو تبنيو وبغيتو ديرو، غرقتي كريديات، بني وعلي وسير وخلي. الاولاد علمتيهم نفس المنكر، ولدتي نعيمات اخرين وغاديين في ذاك المنكر. لا حول ولا قوة الا بالله. بلاتي نسمعوا خديجة شنو كتقول في هذه القضية هذه، لان هادشي خطير، ما نكذبش عليكم. دابا راه ما بقيناش في مشكل ديال شوهتيني شوهتك مسائل. هاد المراة هادي يدخل عليها بنادم للدار ويبدا يقلب في مراة ويقول للمراة غندير لك اغتصاب، محاولة اغتصاب، محاولة اختطاف، محاولة قتل، ويبقى هادشي مسكوت عليه. راه ما يمكنش، اقسم بالله. هادشي هذا اللي واقع دابا حاليا هنايا. ويلي، هذا الراي ديالنا، ما نكذبش عليك، راه بقى فينا، واخا حنا بعاد وما كنتش حتى هنايا. انا وليدي كنت عند خويا في زليليك، اقسم بالله ما حاضرين، ما حضر فينا حتى شي واحد. تقولي ما عارفين تسرطنا، كانت غير امي ومرت خويا في الدار. انا ما كايناش في الدار، اختي ما كايناش في المدينه، خويا كان تيحرط حتى جينا لقينا يعني المباراة. قدوكم مع لي بو. والله ولدي نكذبش عليك، فاتحة ولا حفصة بقاو فينا المونه. وما نكذبش عليك، هادشي اللي كيتعاود، هادشي اللي كنتسمع، راهم حسكونا قلبنا، ما يستاهلوش هادشي. قلتي للدار خديجه، شتي الدار كيفاش ولات واقعه؟ وليدي. راه الزنك شفنا حنايا الزنك. شلنا الزنك طايح على برا في السطح، كيبان طايح، ولاني باش شلنا ودخلنا، ما شلنا ما دخلنا، ما نكذبش على الله. ولكن هادشي كلشي تيقول لك كلشي، هاد المقاتلة كانت هنا، قال لك مباراة نايضه في الدوار، باش شلنا ما شفتش، انا ما حضرتش. عمرنا سمعنا هادشي زعما تيوقع هكا في الدواور ولا شي حاجه، شفنا ما دابا. عمرناش، ما عمر هاد الدوار بعدا بالخصوص، هاد الدوار عمر شي حاجة وقعت فيها. الحمد لله الدوار كله زين، الله يعمرها دار. انا بعدا كنشهد بدواري فين ما مشيت. شتي امي زهره انهم تعداو عليها وكانوا ضربوها، كما كتقول ضربوها وضربتها بنت نعيمه البدوية وتكرفسوا عليها، شنو رايك؟ هاد الشو هذيك المراة كبيرة، هذيك بنادم كيخص حتى واحد ما يقيس فيها، هذيك الجدة على كل واحد. برافو تقدر عليك. تقي اي واحد. برافو ما عليك. نكذبش عليك. دابا هذا هو المشكل، مشاكلكم فكوهم ببعضياتكم، مرضكم فكوه ببعضياتكم، ولكن السيدة خليوها عليكم. اش جابكم للسيدة؟ بقى بينها وبين الموت شبر. خليو السيدة تشرب كويس داتاي وتحل داك الباب وتفجج شوية على الدنيا. بارك انتم مرتو بال AdSense ومرتو بالفلوس، ما تمرضوش ناس اخرين معاكم. وكلبة الماء ونعيمه البدوية وخنز الدنيا وشوهتينا. ما كاينش اللي شوهنا في هاد السوشيال ميديا قدك، اقسم بالله العلي العظيم. امتى النهار اللي يجي ونتفكوا منك؟ طلعتي لنا في صحتنا، مرضتينا، كتخرجي دمعه وخنونه على عباد الله. لقيتي الناس قلبها طايب، لقيتي العاطفة خدامه، اما والله ما يشوف فيك شي حد. علاش غنتفرجوا فيك اصلا؟ شنو درتي؟ فكروا الاخوان بعقلكم، والله العظيم لو ولينا كنشوفوا المنكر. تحياتي لكم، كان معكم اخوكم جيدان، peace.